يا روحي هالليلة أفراح وسهر مولد أبو الغيرة عباس القمر. يا روحي هالليلة أفراح وسهر مولد أبو الغيرة عباس القمر. بيا هو العالي ومولد الغالي هالفرحة تحلالي عشق شغل بالي صار المهد راي واشتاق النهار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفضل الذكر بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أحبائي المشاهدين، مشاهدي قناة الإمام الصادق الفضائية، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ها نحن تطل علينا ولادة جديدة من ولادات الأئمة الميامين عليهم السلام، ألا وهي ولادة قمر بني هاشم الإمام أبي الفضل العباس سلام الله تعالى عليه. هذا الإمام الذي له منزلة عند أهل البيت عليهم السلام وعند الباري جل وعلا. قبل أن نتكلم عن ولادة أبي الفضل العباس سلام الله تعالى عليه، لا بد لنا أن نمر في نسب أو بنسب أبي الفضل العباس. الأب هو علي بن أبي طالب عليه السلام، وهو بطل الإسلام الأول وهو غني عن التعريف. أما أم العباس سلام الله تعالى عليه فهي فاطمة بنت حزام الكلابية، وهي معروفة بالشرف والنسب والحسب، ولها منزلة رفيعة في مجتمعها وعند نساء قومها وكذلك عند أهل البيت عليهم السلام. كانت خطوبة أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه واختياره لهذه المرأة عن طريق أخيه عقيل بن أبي طالب، حيث كان يعرف بأنه نساب ويعرف بأنساب العرب، كما تنقل لنا الروايات والأخبار التاريخية أنه قال لأخيه عقيل: أريد امرأة تلد لي ولدتها الفحول من العرب كي تلد لي ولدا أو غلاما فارسا يكون ردءا أو ينصر ولدي الحسين في يوم عاشوراء. فقال له عقيل رضوان الله تعالى عليه: أين أنت أو عليك بفاطمة بنت حزام الكلابية؟ فأمره أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه وانتدبه لأن يخطب له هذه المرأة الجليلة. فذهب عقيل رضوان الله تعالى عليه إلى بيت حزام ابن خالد وهو والد أم البنين رضوان الله تعالى عليها، وكان في مكان خارج المدينة. وبقي عقيل رضوان الله تعالى عليه ضيفا عند حزام لمدة 3 أيام، وهذه سنة معروفة كانت عند العرب أنهم لا يسألون الضيف إلا بعد انقضاء الأيام 3 لأنه في ضيافتهم. فنحر له النحائر وأكرمه غاية الإكرام، وبقي 3 أيام ضيفا عنده. وفي اليوم الرابع جلس عنده بكل أدب واحترام وسأله بكل تأدب وبكل تواضع إذا كانت له حاجة من أموال أو من رجال فإنها تقضى، وأن حزام رهن إشارة عقيل. فأجابه عقيل رضوان الله تعالى عليه: لقد جئتك بشرف الحسب والنسب، جئتك بخير الدنيا. قال: ماذا؟ قال: جئتك خاطبا. قال: من لمن؟ قال له عقيل رضوان الله تعالى عليه: خاطبا ابنتك فاطمة أم البنين لأسد الله الغالب علي بن أبي طالب بطل الإسلام الأول. فهش وبش خالد وفرح فرحا كبيرا. طبعا بالمناسبة أم البنين تلقب بأم البنين قبل أن تتزوج أمير المؤمنين سلام الله عليه وقبل أن تلد العباس وإخوته. بعض الأخبار التاريخية تقول أنها لقبت بهذا اللقب تيمنا بإحدى جداتها كانت تلقب بأم البنين، وهي عادة معروفة عند العرب، يولد المولود فيسمى ويكنى ويلقب. على كل، لكن أب أم البنين سلام الله تعالى عليها قال لعقيل: نحن نعيش في البادية وبعيد عن المدينة، ولعله لا تنسجم أو لا تصلح هذه المرأة لأمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه، ولا تستطيع أن تدير شؤون البيت وشؤون أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه. فقال له عقيل رضوان الله تعالى عليه: أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام يعلم بكل هذه الأمور، وهو بعثني خاطبا لها.
فقال له أبو أم البنين، قال لعقيل رضوان الله تعالى عليه: أذهب لأرى حال أم البنين وأسأل من أمها هل أنها تصلح لتكون زوجة لعلي بن أبي طالب، هذا الإمام العظيم وهذا البطل، وما عليه من تكاليف ومسؤوليات. فذهب لأمها وسألها، وكانت أمها رضوان الله تعالى عليها ثمامة قد ربت أم البنين تربية خاصة، خصوصا أن أم البنين كما يذكر لنا التاريخ كانت تتميز بالذكاء والفطنة والانقطاع إلى الله سبحانه وتعالى، مما جعلها تكتسب أمور كثيرة بالإضافة إلى الجمال والحسن. كانت تمتلك الأخلاق والعبادة والتواضع. فتمت الخطوبة وقبلت أم البنين بأن تكون زوجة لأمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه، وجرت مراسيم الخطوبة بتفاصيل ليس محلها الآن لأن يطول بنا المقام والكلام. فجهز حزام 5 هوادج، جعل في هودج أم البنين أمها، وباقي الهوادج نساء أم البنين، وزفت إلى أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه. ووصلت إلى أمير المؤمنين وهي تعلم أنها سوف تدخل إلى ذلك البيت الذي كانت تملأه فاطمة الزهراء عليه السلام، وهي تعلم بثقل المسؤولية وحجم المسؤولية الملقاة عليها. لذلك دخلت وهي تعرف كل هذه الأمور، ودخلت على اعتبار أن تخدم أهل البيت سلام الله تعالى عليهم، وكانت زوجة صالحة لأمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه. بعض الأخبار تقول أنها أول امرأة تزوجها أمير المؤمنين بعد الزهراء سلام الله عليها، وهناك أخبار تقول أنه الثانية، حيث أنه أمير المؤمنين تزوج من أمامة بنت زينب ربيبة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. على كل مضت الأيام وحملت أم البنين بذاك المولود المبارك الذي كانت ولادته في الرابع من شهر شعبان المبارك سنة 26 من الهجرة. طبعا كان أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه في المسجد، وجاءه إعرابي وأناخ الدابة أو الراحلة في باب المسجد، فقال له أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه: ألك حاجة؟ فقال الإعرابي: أنت عفوا أدرى بحاجتي. فنظر أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه إلى قنبر وقال له: امضي إلى زينب بنت فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأخبرها بأن تعطيك الصرة الفلانية في المكان الكذائي. في هذه الأثناء كانت أم البنين في المخاض، وعندما اقترب قنبر من بيت أمير المؤمنين بخطوات، وإذا بنور قمر بني هاشم يسطع ويولد هذا المولود المبارك الذي دفع الهم والغم عن وجه أبي عبد الله الحسين في يوم عاشوراء. فعندما وصل قنبر خرجت له فضة خادمة أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه، رأى آثار البهجة والفرح والسرور، وسمع جلبة الفرح في داخل البيت. فقال لها: قولي لسيدتي زينب سلام الله تعالى عليها أن أمير المؤمنين عليه السلام يقول: ناوليني الصرة الكذائية التي تجدينها في المكان الكذائي. فجاءت له بالصرة وقالت له: سيدتي ومولاتي زينب تقول لك: قل لأبي أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه لقد ولد له مولود، فماذا نسميه؟ وما هو اللقب؟ وما هي الكنية لهذا المولود الذي ولد الساعة؟ فذهب قنبر مسرعا إلى المسجد ونظر إلى أمير المؤمنين، وكانت تعلو عليه الفرحة والسرور اللذان لم يستطع إخفاءهما عن وجهه. فناول الصرة لأمير المؤمنين، وبدوره أمير المؤمنين سلام الله عليه أعطى الصرة لذلك الإعرابي وذاك السائل، وقال لقنبر: ماذا تخفي خلفك وما سبب هذه الفرحة؟ قال له: يا أمير المؤمنين، لقد ولد لك الساعة مولود، وزينب وسيدتي ومولاتي زينب تسأل عن اسم هذا المولود وكنية هذا المولود ولقب هذا المولود. يقول: فنظر أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه لقنبر وانسر سرورا كثيرا، وقال: هذا المولود مبارك وله يوم مع أبي عبد الله الحسين. وذهب أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه بنفسه
إلى بيته وناولته، فقال لزينب سلام الله تعالى عليها: ناوليني ابني، فناولته ابنه فأخذه بكلتا يديه وأخذ ينظر إليه، وأذن بأذنه اليمنى وأقام بأذنه اليسرى وقام السنة عليه. فقالت له زينب سلام الله تعالى عليه: ما هو اسم هذا المولود؟ قال لها: سمه عباس. فقالت له: وما كنيته؟ قال لها: أبو الفضل. قالت له: وما لقب هذا المولود؟ قال لها الإمام علي عليه السلام: له ألقاب كثيرة، فسميه أو كنيه بلقبيه بساق العطاشة أو حامل الراية أو بطل العلقمي وإلى آخره. وللعباس سلام الله تعالى عليه ألقاب وألقاب كثيرة عرف بها أبو الفضل سلام الله تعالى عليه. نتكلم عن هذه الألقاب وتلك السجايا التي حملها العباس سلام الله تعالى عليه، لكن بعد أن نذهب إلى فاصل قصير ونعود إليكم، فابقوا معنا أعزائي المشاهدين. الليلة مولد قمر هاشم صاحب العز والحمية، والسماء والأرض نادت هلا بسبع الغاضرية. أحبائي المشاهدين، مرحبا بكم مجددا مشاهدي قناة الإمام الصادق الفضائية. نسأل من الله سبحانه وتعالى أن ينير قلوبنا وقلوبكم بحق نور أبي الفضل العباس سلام الله تعالى عليه. لأبي الفضل العباس ألقاب كثيرة عرف بها. طبعا كل لقب من هذه الألقاب يمثل صفة وخصلة تمتع بها أبي الفضل العباس. هناك ألقاب كثيرة وهناك منازل ومقامات لأبي الفضل العباس سلام الله تعالى عليه. هناك كلمات واقعا صرح بها المعصومون عليهم السلام بحق أبي الفضل العباس، وهي تحمل معاني كبيرة وتحمل أمور كثيرة. من جملة تلك الكلمات التي صرح بها المعصومون عليهم السلام ما قاله أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه: إن ولدي هذا زق العلم زقا. وكما قال الإمام الصادق عليه السلام: رحم الله عمي العباس كان صلب الإيمان ونافذ البصيرة، أو كان نافذ البصيرة صلب الإيمان. وكذلك عرف أبي الفضل العباس سلام الله تعالى عليه بالعبادة، بأنه كان العبد الصالح، كانت له مرتبة عالية من العبادة. وكذلك عرف بالعالم. لكن واقعا هذه الأمور لكل واحدة منها تحتاج إلى حلقة خاصة وتحتاج إلى بسط الكلام فيها. لذلك نتكلم عن جانب آخر عرف به الإمام العباس عليه السلام، وهو جانب الفروسية والشجاعة، خصوصا عندما نرجع إلى مسألة سبب الزواج من أم البنين، عندما كما ذكرنا لكم في بداية الحلقة كما قال أمير المؤمنين عليه السلام لأخيه عقيل: اختر لي امرأة وضعتها الفحول من العرب لكي تلد لي ولدا أو غلاما يكون ردءا أو يذب الكرب عن وجه أخيه الحسين عليه السلام في يوم عاشوراء. امتاز أبو الفضل بالإضافة إلى هذه الصفات التي لا نتكلم عنها لها موردها الخاص، امتاز بالشجاعة والفروسية، وكانت له صفات خلقية وخلقية، أي صفات للبدن وصفات للنفس. أما صفات البدن فامتاز أبو الفضل سلام الله تعالى عليه بأنه كان وسيما جميل الصورة، حتى أنه لقب بقمر العشيرة، وكان طويل القامة وضخما، حتى ورد في الأخبار التاريخية أنه كان إذا ركب المطهم تخط رجلاه بالأرض خطا. هذا من جانب الصفات البدنية والخلقية. أما الصفات الخلقية والنفسية والسجايا التي تمتع بها فهي كثيرة وكثيرة، لأنه تربى في تلك البقعة المباركة، ومن كان يشرف على تربيته كان بطل التوحيد وأول المسلمين علي بن أبي طالب عليه السلام هو الأب لأبي الفضل العباس،
وكان يرفع له في كل يوم من أخلاقه. بالإضافة إلى أن أبي الفضل العباس درج مع سيدي شباب أهل الجنة وسبطي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فكان يأخذ من مناقبهما وأخلاقهما في كل يوم. هذا بالإضافة إلى الجانب الوراثي والعامل الوراثي الذي تحلى به العباس سلام الله تعالى عليه، فكانت للعباس سلام الله تعالى عليه مزايا كثيرة وكثيرة، بالإضافة إلى البعد التربوي، حيث كان أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه يشرف إشرافا مباشرا على تربية أبي الفضل العباس، حتى تنقل لنا بعض الأخبار التاريخية والمصادر أنه كان يرافقه في كل حركاته، في حله وفي سفره وفي ترحاله في المسجد في كل مكان، وكان أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه يشرف على تربيته ويرفع له في كل يوم خلقا جديدا ومنصبا، ويرفع له بابا من أبواب الشجاعة، وكان يأخذه في حملاته وفي حروبه. وهناك شاهد أو أكثر من شاهد أذكر في هذا بما يسع له المقام في هذه الحلقة عن بطولات أبي الفضل العباس. أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه لم يكتفي بإعطاء الدروس النظرية لأبي الفضل العباس، بل كان يأخذ العباس عليه السلام معه إلى حروبه. ومما ينقل لنا التاريخ أنه أخذه في حربه ضد معاوية في معركة صفين، وكان العباس سلام الله تعالى عليه قد ضيق اللثام، فنزل كما تنقل لنا الأخبار التاريخية وينقل لنا أرباب التاريخ والسير قد ضيق اللثام، فنزل شاب يصفونه أنه له من العمر ما يقارب 17 عاما، وقد قاتل قتال الأبطال، له هيبة وعليه هيبة ووقار وعليه سيماء الفروسية، فهابه أهل الشام وجيش معاوية، هاب هذا الفارس الذي لا يعرفونه، فانتدب معاوية أحد الشخصيات المعروفة في معسكره لقتال أبي الفضل العباس، لقتال هذا الشاب الذي لم تعرف هويته بعد. فقال هذا الشخص لمعاوية: أهل الشام يعدونني بألف فارس سوف أنتدب له أحد أولاده، وكان له من الأولاد 7 كما ينقل لنا التاريخ. فنزل الأول فقتله العباس عليه السلام، وقتل الثاني والثالث إلى أن جاء إلى آخرهم أو على آخرهم، فاشتاط غضبا هذا الشخص ونزل بنفسه لمجالدة ومقاتلة أبي الفضل العباس، وإذا بالعباس بأبي هو وأمي يقتل ذلك البطل وذلك الصنديد الذي يعد ب1000 فارس، فهابته الرجال والأبطال وانسحبوا عنه، فرجع إلى جيش أمير المؤمنين، واستغرب المسلمون أتباع أمير المؤمنين سلام الله عليه من هذا البطل وهذا الفارس، وهم لم يعرفون هذا الفارس. فوصل عند أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه ووقف بين يديه بكل تأدب وبكل تواضع، وإذا بأمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه أماط اللثام عن ذلك الشاب، وإذا به أبي الفضل العباس. طبعا أصحاب السير والتاريخ يصفونه أو يقولون كان له من العمر قرابة 17 عام، لا، كان له من العمر 11 عاما. لماذا؟ لأن العباس سلام الله تعالى عليه ولد في سنة 26 من الهجرة، وحرب صفين أو معركة صفين في سنة 37 للهجرة، هذه 11 سنة، فكان للعباس من العمر 11 عاما فقط، وكان بهذه المنزلة وبهذه الشجاعة وبهذه القوة. هذا شاهد وهذا موقف. وهناك موقف آخر في معركة النهروان عندما جاء الجيش محاربة أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه، وكانت هناك قنطرة يعبر منها جيش العدو. أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه جعل أشخاصا وفرسان على تلك القنطرة، وكان من ضمنهم أو من بينهم أبي الفضل العباس، كان على تلك القنطرة. تقول الأخبار التاريخية والروايات أن تلك القنطرة لم يعبر منها شخص واحد من الأعداء، وكان أبو الفضل سلام الله تعالى عليه على تلك القنطرة وهو يقتل كل من مر به، فلم يجتاز أبي الفضل شخص واحد من جيش الأعداء.
فعرف أبو الفضل سلام الله تعالى عليه بالشجاعة، وأخذ الجيش يتكلم عن شجاعة وبسالة أبي الفضل العباس. من هذا الموقف والموقف الآخر نستشف أن أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه جاء بأبي الفضل وهو بهذه السن. لماذا جاء بأبي الفضل ولماذا أشركه في القتال وفي الحروب؟ طبعا هناك عدة أسباب، نذكر بعض الأسباب بما يسع به المقام. الأول، أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه أراد من أبي الفضل أن يرى بنفسه مجالدة الأبطال وآلية الحروب وكيف يهجم الأبطال وكيف يتعاملون مع الحرب، ولم يكتفي بأن يترك أبي الفضل العباس ينظر فقط، بل جعله يمارس تلك الأمور عمليا بنفسه. فكان أبو الفضل سلام الله عليه ينزل إلى الميدان ويحارب ويتعامل مع ساحة المعركة بشكل جيد جدا وهو في 11 من عمره. هذا من جانب. من جانب آخر، أراد الإمام علي عليه السلام أن يعرف أهل الكوفة وكل الناس وأهل الشام ببسالة وبطولة العباس سلام الله تعالى عليه وهو في هذه السن الصغيرة، ويذكرهم ببطولة وفروسية علي بن أبي طالب عليه السلام، لأنه أي أمير المؤمنين سلام الله عليه ادخر العباس ليوم عاشوراء، فأراد من جيش الشام ومن أهل الكوفة أن يهابوا العباس عليه السلام وأن يعرفوا مكانته ومنزلته لكي يتعاملون معه تعامل ليس كأي شخص، بل يعرفون أبي الفضل العباس. فكان أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه يشرف على تربية أبي الفضل العباس بنفسه، هذا من جانب، ويظهر بطولة وبسالة وإمكانيات أبي الفضل العباس للناس لكي يعرفوا هذا الصنديد وهذا البطل المغوار، لكي يعرفوا هذا الشخص الذي سوف ينزل في مستقبل الأيام إلى الحروب واقعا. وهذا درس نستفيده من أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه، وهو أولا علينا أن نبادر أبناءنا بالتربية في مثل هذا السن أو أقل، وكما يقول الإمام الصادق عليه السلام: بادروا أبناءكم بالتربية قبل أن يسبقكم إليهم المرجئة. هذا من جانب. ومن جانب آخر علينا أن نبرز الشخصيات الإسلامية خصوصا الفتية منها التي تحمل إمكانات علمية أو شجاعة أو إمكانات عسكرية أو سياسية أو خبرات في أي المجالات. علينا أن نبني مثل هذه الشخصيات الفتية خصوصا، وأن نظهرها لكل العالم لكي يعلم العالم ويعرف أن للمسلمين أبطال وفي كل المجالات وعلى كل الأصعدة لكي يهابوا المسلمين، فتكون نصرة للإسلام وتكون دعوة لأبناء الإسلام ولأبطال الإسلام. فنأخذ هذا الدرس من أمير المؤمنين ونلتفت إلى تربية أبنائنا في جميع المجالات وعلى جميع الأصعدة. نسأل من الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من على نهج أهل البيت عليهم السلام، وأن يرزقنا شفاعة أبي الفضل العباس. ونسأل من الله سبحانه وتعالى أن يحفظ لنا إيماننا بحق يمين أبي الفضل العباس، وأن يجمع لنا شملنا بحق شمال أبي الفضل العباس. هذا تمام الكلام إن شاء الله تعالى. نسأل من الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من السائرين على نهج أبي الفضل العباس، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.